لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه اللهم إنا نسألك في ختام هذا الشهر أن تجعلنا ممن أعتقته من النار اللهم أعز رقابنا ورقاب